السلام عليكم اخواتاتي بناتي ولادي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم ديما تكونوا بخير. اليوم جيت نوريكم واحد الوصفه ديال المعدنوس. هاد المعدنوس راه الوصفه اللي وريتها لكم راه تجربتها عاد نوريها لكم. هاد المعدنوس كيليق بفقر الدم، كيليق المفاصل. انا كانوا ضاربيني هاد المفاصل ديالي وشديت معدنوس وطبختو درتو هو هذاك الراس الحجر، هو الراس الحجر، وشربت الماء ديالهم، درتهم في طرو تاع الماء، وفي الصباح نشرب فيها مع 12 نشرب، في العشيه نشرب. بحال كنت نكذب، كنت بحال مهرسه منهم هاد المفاصل هادي، بحال كنت مهرسه منهم. دابا 17 عام هادي باش وقع لي هاد المشكل. ودابا غنوريكم الوصفه ديالو. راه كيليق الكلاوي، ما كيخليش حجر في الكلاوي. كاين الكلاوي كيصحو مزيان، وكيليق الوالده، وكيليق لفقر الدم. فقر الدم حتى هو مزيان ليه، وكيدير المناعه، ومزيان الكبده. نجربها انا، كانت الكبده مشيت دوزت، قالت لي الطبيبه الكبده ديالك لا عمرت بالشحمه، ديري الريجيم. درت الريجيم، رجعت عدت التحليله الاولى كتقول لي باقا، الثانيه كتقول لي باقا. صافي جيت درت هذا المعدنوس هذا، شديته دقيته وطحنته ودرتو مع الماء مغلي، درتو فيطرو تاع الماء مغلي، كنشرب فيه في الصباح في 12 كويس، في الصباح كويس، في العشيه كويس. الحمد لله، حتى ربي شافاني من الكبده كانت ولا دير ليا لاكريس، حتى كنقول الموتيه هذه الحمد لله. ودابا هذا المعدنوس راه فيه الدواء اللي حنا كان مطيحين من جهته ما كندوش فيه، راه هذا هو الدواء، هو هذا المصار، الكبده، لا سميتو الكلاوي، الوالده، كل شيء. كيفاش يديروا ليه الطريقه امي؟ دابا كيشدوه وكيطحنوه. ملي كيطحنوه هذا الشريب انا طاحناه الكاس انا غنشربو. الوالده كيشدوه فيدقوه في مهراز ويديروا معاه شويه تاع الثومه، ديك الثومه مسلوقه، 12 بوت تاع الثومه، 11 بوت، كيدقوه مع داك المعدنوس وكيديروه البيخه. ديروه في شي واحد زويف واحد الشيفونه بيضاء تكون نقيه ديال حياتي، وديروا البيخه 3 الخطرات 4 الخطرات في النهار، بحال رحمه الله. الوالده كتهز ما كتبقاش طايحه، ما تبقى فيها لا تعفن لا والو، كتولي مزيان. فقر الدم كيطحنوه ويشربوه، مع الماء. ويديروا معاه شويه سكينجبير، ويديروا معاه شويه ثومه، كاين مشكل. زيدون غير هو وحده راه كيقضي الغرض، كيشافي، راه كيشافي. هذا الدواء ديال المعدنوس. المعدنوس راه دواء، راه خيره كثير هذا المعدنوس. ها هو غنشرب هذا كويس، بسم الله. ما تيتيش تشكي بجنبك، ما تيتي تشكي بالكبده، ما تيتي تشكي بالكلاوي، ما والو. هذا هو الدواء، هو هذا ديال المعدنوس. دابا عندنا الزيت دواء البرد، ثومه، سكينجبير، عندنا ربع تاع زيت العود غنديرو فيها ثومه مسلوقه، 1 2 3 4 5 6 البيضات. نديرو فيها معلقه صغيره ديال السكينجبير، معلقه صغيره ديال السكينجبير. هذا تسدي عليه بحال هكا، وتخليها من العشيه للعشيه. دهني الضلوع ديالك، دهني الصدر ديالك، دهني الجبهه ديالك، دهني المفاصل ديالك، دهني الضلوع. شربي منها معلقه صغيره، شربيها. الصراحه حنا هاد الزيت راه كانت كديروا لينا امي ملي كيضربنا البرد، كنشربوا منه معلقه صغيره في الليل ملي كنبغيو نعسو، راه مزيان. هادشي باش مربي ولادي انا، البرد ما كيدورش بيهم، كيسخن الصدر ويسخن العضلات كلهم، كيولوا سخان. قولي البرد بسلامه عليك.
هاد العصير الحامض، هذا سكينجبير خضر، هذا سكينجبير خضر حكيناه، هادو القشور ديال الحامض كلشي ليهم، ديك الجلده البيضاء بالقشره الصفراء، هذا العصير ديالو، هادو غنطحنوهم نديرهم في مونين ميكس. بسم الله. غيطحنوا، دير معاه كويس تاع الماء، هاد الماء مغلي مطيبينه، الماء طيبيه تيدير السبوله وخليه يبرد في القرعه، في طرو ديال القرعه ديال يطرو، هاد الكويس هو غنطحنوه هنا. دابا هو طحناه، غنديرو فيه الليطر ديال الماء، هاد المكونات اللي عصرنا اللي طحنا في الصباح كويس تشربيه قبل الفطور، في 12 قبل الماكله قبل الغدا تشربي كويس، في العشيه تشربي كويس، وراه كيسخن الصدر ويسخن الذات كلها. البرد ما غاديش يدوز ليك ولا يدوز لك لوليداتك، هذا راه كل ما مجربه انا، راه ما نديرش لكم هاد الوصفات، ما نوريهمش لكم، ولا كان الوصفات راني جربتهم، هذا درتهم لكم. كاينين شي وحدين مثلا تاع الربيع شحال هادي مجرباهم وتفكراتهم وقالت تشاركهم معاكم، وتعزيتني حنا الباقيين دابا كنديروها. وهادشي باش مربيه وليداتي انا بهاد الوصفات هاد، بهاد الحامض الماء مغلي. ونوصيكم اخواتاتي بناتي، طيبوا الماء تيدير السبوله وديروا في واحد القرعه تاع الدجاج، وعودي في الصباح شربي 2 كيسان في الصباح، دوك 2 كيسان في الصباح تشربيهم، بقاي ساعه من ورا دوك الكيسان عدا فطري، في 12 ثاني شربي كويس، في العشيه ثاني شربي كويس. هاد الماء راه ما يخليش تجاعيد تجيك بكري، راه يخلي لك الذات ديالك نورمال، وتبقاي مقده وتبقاي نشيطه وتبقاي مزيان، البشره ديالك تبقى نقيه وزوينه، حتى حاجه ما تكون فيها. هاد الماء المغلي، الماء المغلي غير هذا اللي درنا فيه العصير، ديما غلي الماء طيبيه مزيان وديريه في قرعه وشربي، ما تشربيش ديال روبيني وشربي، غير ديال روبيني طيبيه وديريه في قرعه، القرعه ديال الدجاج، وعودي ديما شربي منه، وديما 2 كيسان في الصباح. ما قديتيش على 2 كيسان شربي على كاس، هكا كاس ديال العنبر، كاس ديال اتاي، شربي 2 كويسات صافي، وراه البشره ديالك تبقى مزيانه، تجاعيد ما يجوكش بكري، تجاعيد ما يبقاوش لك في الوجه ديالك، وديما تكوني نورمال، تكوني مزيانه. الكرش ما كيخليهاش هذا الماء المغلي، الكرش راه ما تبقاش، الا كانت عندك الكرش فيها الدهنيات ومصارم فيه الدهنيات كيسرح المصارم، وكاين الكرش ما كيخليش فيه الدهنيات. تبارك الله وصل عندي لهذا الماء المغلي، هذا راني مجربات انا ديما دركا كنديرو الحمد لله، وراه وافق ليا. كانت ديما الكبده مريضه ليا، ديما كرشي منفوخه، ديما حتى درت له وزن تا غلاضيت، وملي تبعت هذا الماء المغلي راني مجربه بالتجريب. ديروها البنات يا العيالات، ديروها خواتاتي، راه هذا الماء اللي مغلي طايب مزيان ودايره في قرعه، وخلي ديري تاع حسابيطر ولا تقدي عليه النهار كله، النهار كله تشربيه. في العشيه ملي تبغي تعسي ثاني ديري الماء يطيب، الصباح يصبح بارد، ما ديري لا في الثلاجه لا والو، راه هذا راه زين، راه ما يخليش الدهنيات، يسرح المسارنات، ينقيهم من الخبات، وينقي لك المعده ديالك، وينقي لك الذات ديالك. الماء المغلي راه زين. هاد القضيه تاع الماء مغلي في الصباح تشربيه، راه امي كان عندها الحجر في الكلاوي وقالها لها الطبيب، هو اللي قال لها دير بحال ما هكا هاد الوصفه تاع الماء مغلي تشربه في الصباح. الحمد لله كلشي مزيان، ودابا الحمد لله نحمد الله ونشكره، متبع هاد الوصفات الحمد لله نحمد الله ونشكره. ودابا اللي عجبكم الفيديو راني درت معكم هاد الفيديو اخواتاتي، بغا نوريكم هاد الوصفات، نصيحه مني حيت انا مجرباهم، كون ما كنتش مجرباهم ما غاديش نديرهم. بغيتكم اللي عنده شي مشكل دير هاد الوصفات اللي وريتهم لكم. والله يشافي الجميع. الله يشافي الجميع، والله يحفظكم، والهلا يعطي خوتنا المسلمين شي مرض اللي
اللي محنهم الله يعمر ربي امين. يشوف اخوتنا المسلمين ويحفظهم ويعطيهم صحيحتهم ويحفظ لهم وليداتهم ويحفظ لهم العائله ديالهم خارج الوطن وداخل الوطن. ولا عجبكم هذا الفيديو ديروا لايك وتشاركوا في القناه وعقوبه الفيديو الجاي ان شاء الله.